الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 13 من يوليو. الجيش الروسي يواصل التقدم في جبهات كراماتورسك وفي اتجاهات دوبروبيليا، كذلك في جبهات زابوروجي وفي جبهة خاركيف. عمليات التقدم مستمرة ولا تهدأ، والقوات الروسية باتت على بعد نحو 6 كيلومترات من مدينة كراماتورسك. ما الذي يحصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية، ولنبدأ مباشرة من جبهة كراماتورسك. أشدد على ضرورة مشاركة كل الفيديوهات ومشاهدتها جميعها. القناة تقدم مسائل مختلفة. ظهرا كان هناك فيديو حول ما حصل بين إيران والولايات المتحدة الأمريكية، أتمنى متابعته. ولنبدأ في هذه المنطقة. الجيش الروسي تمكن من التقدم من مالينيفكا باتجاه بيرشوماريفكا. التقدم كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. كان هذا التقدم بعمق الكيلومتر والربع. تسللت المجموعات الروسية على طول المنطقة هنا، متجاوزة التحصينات الموجودة وبعض النقاط الدفاعية. وعلى ما يبدو كانت المنطقة خالية من أي وجود أوكراني، فثبتت الوحدات الروسية نقاط سيطرة لها وتمركزت في كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. الجيش الروسي كما تلاحظون يبعد مسافة مباشرة 6 كيلومترات و100 متر تحديدا عن مدينة كراماتورسك. الجيش الأوكراني يتموضع في هذه المنطقة الموجودة هنا. هذه المنطقة هي منطقة تلال، هذه هي سأشير إليها، وبنى تحصينات عليها. وبالرغم من الوجود هنا في منطقة مرتفعة، إلا أن الجيش الروسي استطاع التقدم والتمركز في هذه المنازل المنتشرة هنا. كما تلاحظون نحو أكثر من 15 منزلا أو تقريبا كذلك. أما على صعيد العمليات العسكرية في اتجاهات أخرى، فكانت الوحدات الروسية باتجاه دوبروبيليا، أو نقل بين دوبروبيليا وشمال بوكروفسك. كان الجيش الروسي قد تقدم مجددا هنا. العمليات أدت إلى سيطرة الوحدات الروسية على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. هذه المساحة هي بعمق 550 مترا في هذا الاتجاه بامتداد كيلومترين. الأوكران يتمركزون في هذه المنطقة ويحاولون التصدي للجيش الروسي. كما تلاحظون هذه المنطقة مغلقة بالتحصينات، سواء خنادق مضادة للدبابات باللون الأزرق أو أسنان التنين باللون الأبيض. المعركة هامة للغاية. لماذا؟ على ما يبدو وكما شرحت لكم في وقت سابق، هناك محاولات روسية للتقدم من هذه الجهة ومن هذه الجهة، وإغلاق الإمدادات على طول المنطقة هذا لمنع إرسال إمدادات للجيش الأوكراني من هذه المناطق نحو بيليتسكي. ففي المنطقة هنا يوجد تحصينات، ومن بقية الجهات يوجد قوات روسية، ويبقى قوات روسية التقدم وإغلاق هذه المنطقة. فلستنجح بذلك. هذا ما يجب مراقبته بدقة، دون أن ننسى أن التقدم الذي يجري في هذه المنطقة أيضا يفرض ضغطا إضافيا على الجيش الأوكراني الموجود في هذه البلدات، تجمع البلدات الذي طالما تحدثنا عنه، خاصة من يتابع القناة بشكل يومي. اليوم الروس يضغطون نحو عدة مناطق في هذه المنطقة ذات القول. يوجد تجمع كبير للقوات الأوكرانية هنا، وتشكل جميعها خط إمداد وصولا إلى بيليتسكي. نحن أمام معركة كبيرة جدا، أمام منطقة محصنة جدا. فهل سيتمكن الروس من الضغط عليها واختراقها وتقسيمها إلى أقسام، أم سينجح الأوكران بالحفاظ عليها؟ هذه المنطقة تشكل خط حماية كبير جدا لدوبروبيليا من الجهة الجنوبية، فيما القوات الروسية تواصل العمل من الجهة الشرقية هنا والضغط في أنيفكا. ولكن في نفس الوقت أذكركم، تعمل الوحدات الروسية على تأمين إمداداتها في هذا القطاع. أيضا على صعيد العمليات العسكرية في جبهة زابوروجي في القطاع الغربي، الوحدات الروسية تقدمت مجددا في ستيبنوهيرسك. فكان التقدم نحو منطقة الأبنية المرتفعة في وسط هذه البلدة. الضغط الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. عمق التقدم للوحدات بلغ 630 مترا بعرض 600 متر.
أيضا معلومة إضافية: المنطقة الرمادية التي كانت موجودة هنا اتسعت، حيث كان هناك مساحة تحت سيطرة الأوكران تقدم إليها الجيش الروسي، ولكن لم يستطع تثبيت السيطرة الكاملة عليها، فلا زالت المعارك تدور في هذه المنطقة من منزل إلى آخر. وجود القوات الأوكرانية في هذه المباني في وسطها يساعدهم على الضغط على الوحدات الروسية، إلا أن الروس يتنقلون واستطاعوا تثبيت نقاط سيطرة. المعركة قائمة ومفتوحة منذ فترة طويلة في هذه الجبهة الهامة للغاية. الأوكران ركزوا كثيرا على إبعاد الجيش الروسي عن مدينة زابوروجي، ويحاولون قدر الإمكان مواصلة إبعادهم أكثر مما كان سابقا. يعني معلومة بسيطة أذكركم بها: الروس وصلوا لمكان باتوا يبعدون فيه نحو 10 كيلومترات وأكثر بقليل عن مدينة زابوروجي. اليوم يبعدون أكثر من 20 كيلومترا عن المدينة. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى، فالعمليات لا تزال مستمرة والضغط الروسي لا يزال كبيرا. وهذه يمكن قول الاشتباكات بين الروس والأوكران في جبهة فولشانسك يعني أدت إلى تقدم الوحدات الروسية وسيطرتهم على هذه المنطقة في جنوبي مدينة فولشانسك. كان التقدم الروسي على كامل هذه المساحة باللون الزهري بعمق نحو كيلومتر وربع بامتداد 2.34 كيلومترا. العمليات لا تزال مستمرة لتأمين هذه المنطقة الرمادية الموجودة هنا في جنوب فولشانسك. نحن اليوم أمام معركة ليست بالسهلة، يعني هنا عشرات الكيلومترات المربعة ضمن هذه المنطقة الرمادية يتحرك بها الطرفين الروسي والأوكراني، يتجولان بداخلها في محاولة لتثبيت السيطرة. والأوكران يحاولون وسط انتشارهم في هذه المنطقة مواصلة العمليات باتجاه مواقع الوحدات الروسية واتخاذ بعضها كنقاط دفاعية. أما فيما يتعلق بالمعركة باتجاه كوزاتشروبان، فهنا القوات الروسية توسع السيطرة في النصف الشرقي من هذه البلدة لتشمل هذه المساحة الإضافية. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ كيلومتر وربع تقريبا. بعرض الكيلومتر فرض الروس سيطرتهم على هذه المساحة. كما تلاحظون كوزاتشروبان بلدة كبيرة، العمليات الروسية تستهدف السيطرة عليها ستشكل على ما يبدو قاعدة إمداد للوحدات الروسية ضمن هذه المنطقة الحدودية بين بلغراد في روسيا واتجاه مدينة خاركيف. تلاحظون مدينة خاركيف هنا باللون الأزرق، وبالتالي العمليات هامة للغاية في هذه الجهة. أما على صعيد الضربات والضربات المتبادلة، فكان هناك مواصلة من القوات الأوكرانية لاستهداف السفن الروسية، السفن المدنية، الناقلات والعبارات وغيرها في بحر أزوف في هذه المنطقة. يحاولون قدر الإمكان الضغط عليها لمنع الجيش الروسي من تزويد أي أمر، تصدير أي أمر. إضافة إلى ذلك كان هناك استهدافات باتجاه منشأة تخزين نفط في ميخايلوفسك في منطقة ستيفروبول. هذه العمليات مستمرة، وكذلك الضربات الروسية التي تواصل استهداف خطوط الإمداد وصهريج الوقود ومحطات الوقود في الجبهة في أوكرانيا. وهناك أمر هام لافت: القوات الروسية عملت بكثافة في جبهة سلافيانسك على ضربات طالت المنطقة هنا ككل في هذه المنطقة باتجاه بين ليمن وسلافيانسك للضغط على خطوط الإمداد الأوكرانية. هنا كان هناك عمل روسي مكثف في هذا الاتجاه. أحبائي، هذا كان كل شيء. أعود أطلب من حضرتكم مشاهدة ما تقدمه القناة من فيديوهات. ادخلوا كل عدة ساعات تفقدوا القناة، أي فيديو جديد جرى نشره ولم تشاهدوه شاهدوه. وأتمنى مشاركتكم. بدون مشاركتكم القناة لن تستمر. هذا أمر هام للغاية. القناة تعتمد عليكم وعلى دعمكم. وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.